بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب يا من حيث ما دعي أجاب. يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب يا من حيث ما دعي أجاب. يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب يا من حيث ما دعي أجاب. يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب يا من حيث ما دعي أجاب. يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب يا من حيث ما دعي أجاب. يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب يا من حيث ما دعي أجاب. يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب يا من حيث ما دعي أجاب. يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب يا من حيث ما دعي أجاب. يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب يا من حيث ما دعي أجاب. يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب يا من حيث ما دعي أجاب. يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب يا من حيث ما دعي أجاب. يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب يا من حيث ما دعي أجاب. يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب يا من حيث ما دعي أجاب. يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب يا من حيث ما دعي أجاب. يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب يا من حيث ما دعي أجاب. يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب يا من حيث ما دعي أجاب. يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب يا من حيث ما دعي أجاب.
يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب يا من حيث ما دعي أجاب يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب يا من حيث ما دعي أجاب يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب يا من حيث ما دعي أجاب يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب يا من حيث ما دعي أجاب